معاي لك مفاجأة بتسر خاطرك. ايش المفاجأة؟ هلا بكم من ممشاكم من ملفاكم، ادخلوا. اهلا اهلا قراح، اهلا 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 حبيب قلبي، كيف حالك يا خالة؟ الحمد لله، كيف انت يا شاهين؟ الحمد لله. وال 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 يا حبيبي حبيبي شو رجع لك خضرة؟ كيف يا بنيتي؟ خير يا خال. هلا هلا قمري، هلا قلبي. مالك قمر؟ عتبانة عليك لأنك ما تعول عليها. حتى أنا ما طاعت تسلم علي. زعلانة مني يا قمر؟ زعلانة مني يا قمر؟ ذا الحين قمر بتتخيل ان انتوا بعد ما تزوجتوا خلاص ما عاد بتحبوهاش، وان انتوا عاد تخلوا عنها. قمر أنا ورشة نحبك أنتي، نتخلى على الدنيا كله ولا نتخلى عليك. تظنين إني ما عاد تعاول عليش عقب الزواج أو إني بنساش؟ أبد يا قمر، ترش قلبي بهجة أيامي. قمر قلبي، قولي لي كيف نثبت لك إنه أنا ورشة نحبك أنتي وما نحب أحد زيك؟ إيه، آمري وتدللي، حنا بنلبي كل اللي تبينه. لو تبين أذبح للشاهين بذبح لأجل ترضي. شي تنامي عند رشة؟ كيف يا معاوش؟ فهمي. ما يصير يا بنيتي يا قمر، الحين الرشة صارت متزوجة. والحل يا قمر خلاص يا قلبي، هترقدي اليوم عندي. هذا حرام، والله حرام. قسما بالله ما مستفيد إلا خضراء، هي اللي تخارجة منك. والله وتحطم منايا قبل ما هاوش معايا، والله وتحطم منايا قبل ما هاوش معايا. وشو؟ فزاع بغى يشردنا المستشفى؟ ايه كان بيشرد، لا قبض عليه شاهين ورشه. والحين ويش الحال يا شيخ؟ خاف انه يشرد مرة ثانية. ما ظنيت انه يقدر يشرد لان الحراسه بتكون مشدده، وبالغد بعون الله ينقلونه من المستشفى للسجن. دام انه بقبضة الدولة ما عاد له مفر، وبعون الله يصلنا علمه قريب، ويقولون حاكموه وعدموه فنسل همه وغثاه. لا يا مقناص، حبال المحاكم طويله والقضايا تاخذ اعوام عديده وازمنه مديده ما حد يبت فيها، تنتقل من قاضي لقاضي لين من راعي الحلال ويترك حلاله وقضيته وياخذ حقه بيده، وحزتها تضيع هيبه الدوله وسلطه القانون. الديرة غدرت وظلمت، من حين راحت عنها رشة. اي بالله انك صدقتي، احس الديرة ما لها طعم ولا ذوق من حين غادرت. ذكرناها وجت على الطاري تتصل. هلا ابش يا رشة، عدنا في الذكر شو طاريش انا وزوينة، ترى نشقنا لش. سعد ابوش يا بنية ذي رحت المدينة، عالمينا كيف شفتي المدينة؟ على ويش عالمش، تونا وصلنا البارح، تالي الليل ما مدانا نشوف شيء. اسمعي حسن، بغيت منش طلب. انتي تامرين امري يا رشة، وش اللي تبينه؟ الخروف المالود والدياش تهتمين فيه واعطيه اللبن. المسيكين من حين ما ماتت امه ما لها غير يهتم فيه ويرعاه. والناقة الهدبة ما ودي شيء يكسر عليها، اباش تحطينها بعيونش.
وتنثرين تحتها الطعم ويعطينها الماء بعد. والخروف هذا اللي عندكم يعني مهتمين بالخروف والناقة الهدباء، وزوجي جالس مرقوم عند مهاوش ولا بحسيك. ذا خروف صغير بعده مالود، ماتت أمه حين جابته وما عاد له بالدنيا غير يهتم فيه ويرعاه. تراه بيموت، تراه بذمتي. ايه والله. والخروف الكبير هذا مش بذمتيك؟ بو خروف وانا ببيت مش داري مو يعمل. ومن قال انت ما انت بذمتي ساكنين القلب. ترى الروح تفداك وانت خابر زين. الدنيا بكفة وانت بكفة لحالك. والبارح ما تركتك الا لجل قمر. المسيكينة من حين ما ذبحوا ابوها قطاع الطريق وهي ترقد عندي، يبالها صبر وسعة بال لجل تفطن اني تحرويك وما يصير ترقد عندي. والله قمر انا زعلان عليك اكثر منك، بس منعمل اسمعي، انا وانت لازم نروح فندق. انا بليش طافع على الضقه والهلم هذه عشان تتعود قمر تكون بعيده علينا. تمام قمر، فديت قلبك وروحك